دوك نجوزك live تحكي على الحوت يا الخضار، دوك يا الخضر يا الازرق. ها وشنو؟ Ah bon، très bien. هيا الاخضر، هيا ديرنا ال live، نروح تندم النهار اللي نطقت فيه اليوم، نروح. ابا يزيد، ابا زيد، السلامة. احكي لهم حكاية، شفت كيف فهمتها؟ الباب دازت العفريشكا الحنينة والبخانة. زيد هاي تشوف l'équipe، هاي شوف زيد، شو هذا؟ سلمى السلعة خيرات. فهد مرحبا بك. يوسف راه 70,000 اليوم. مرت النقطة الصفراء، ها خانة صفراء وخانة زرقاء هنا وخانة من les deux côtés. Voilà بزيد، بزيد نحيلو 300 غرام هذاك 523 22 صحيت. هذا هو. وقامني نحسب لك 100,000 فهد خويا، قامني الشبيه تاعنا 1000 دينار، 100,000 حبيبي. dépôt تاع النوار ديرك. هذا ها البخانه. السلام ورحمة الله وبركاته. صالح جبتني كي بكرت اليوم يا خويا. نبيض على السلامة. كاين اللي بحكي 333 tranches. فيك حسين زغار. La gambase tigre خشينا على حبة هادي، خشينا الكل. كل خشينا. Voilà. دايم على royale هنا. ليمون rasoir، حطو شوف كامل de côté rasoir مش بزاف. هاي يا جماعة زيايا زيايا شراوي احمد. هاي يا ابو مصعب روح يدخل لك الداخل بال live. Sépia voilà نروحو من هنا. اليوم برومو في ال merlan خاوتنا plus que على ال crevette grise. واش نعطوك صالح؟ هتهلا فيها خويا صالح، هتهلا. Voilà le poulpe خلينا نسقسي على القرنيط. يا ابو خالد قال لك الاخ زيايا السلعة زوينة. هادي ولاد موسى محمد خالد 70 يا محمد امين. بالك فيك مشري ما مشري على السلامة. Voilà le sar طلقتنا لي في مازال في 165. بويا باس شبيب اليوم، بويا باس شباب. La sépia، sépia moyenne، petite sépia، ال poulpe، المباكورة، le petit thon، خيرات ربي حاضر بقوة. سوما 75,000 ما شاء الله. فمير لاحي دخلنا درك. السردين 70,000 وقرنيط 100,000 منارة. Voilà les moules. في دماغ. Voilà merlan اليوم 1300 كان 1700، هذا 1300 130,000. تلقاو البرومو فيه وفي la crevette grise. 430 سليم الشيخ. 420 350 هذيك راهي occasion que jamais منها. السعر ما شاء الله 3.5. Mélange des limots, des calamars, ولا petite sépia. Voilà. اتهلا شوف. يقول calamar moyen. هيدا شحال واحد 300 غرام هيدا. Voilà 3 5 personnes ندير 500 غرام. خلاص نسمى personnes ثلاثة. ثلاثة ما ندير 300 غرام وكل حاجة. Voilà. Voilà 300 هذا أستي. Voilà même dans le local. يا لطفي غير اللي فات. حمزة transport البارح طاقة السيد، اليوم طاقك ناصر الياس. ها ودا طاقيتو ويطاقيك. لاري توفيق لاري خلاص خويا. كاين petite raie راهي في بويابس. ليمون كناري. Loup sauvage. Voilà, grand calamar, merlan local, crevette royale, crevette grise gambase خشينة. Rougie, la dorade. خمسة هذا شهر ديرو 20 10 10 دير 10 10. ال merlu plus le bardèche اليوم حاضر متوفر. الحليم petite sépia هذيك 120 mille خويا عبد الحليم. عبدو بالطيب كاين شوية la grise في فيكي. نعم كاين في فيكي. كاين aussi هنا في ولاد موسى. لا لا كي يبدا من الفوق على صلاح يروح direct يفوندي direct نحيت la coiffe برك ما انا نضر خويا، انا موصيهم هكذا يعني الحق. وفيك يبارك الله حبيبي. Voilà le petit thon الباكوره اليوم 75,000 عندي هنا. كاين حبيب لاباس محمد مو. Voilà le poulpe بن مزاري الله يحفظك خويا. تهلاو نستنى في les vues يطلعوا شوية. Les moules عطيت لهم les moules خويا دماغ. Les moules هذا طال ليك فيه. ها على مليح. دير فوق كاش poisson grillé من الفوق نقص ديرو قلبه دير طال ليك فيه. حسين السوداني عليكم السلام. Sauvage 240 وليد بوروسيا. المصنف في لاكابس عمر عزيزي. Le poulpe شيخ ال poulpe عطيلو une pièce poulpe. Voilà تجي في la base تاع la paella تاعنا. Petite sépia عطيتلو très bien ça va. واش حبيت تخرجها؟ عاودي؟ الوك قدر الله ما شاء الله. طالب البركة عن قريب. صح؟ مليح. ماشي كاع الأحجام ماشي غاليين بزاف 38 mille ولا تقعدوا كامل كيف كيف يعني قاعدة. يظهر لي bien. شوف انت واش راك حاب. Bon، انا عطيت لك رايي في الشيء اللي قدرت عليه، مانيش عارف. ما كانش. درت كرامة. Voilà، شوف حاجه grillée من الفوق، poisson. صورة، لا لا، poisson grillé. واش راح نقول لك في les tranches؟ ما تحطش من كي chien de mer من الفوق ولا c'est pas bon. خلاص، هي d'accord. المال تاع الباب. ها من ها تما قدامك. Si يطلع، اه فيصل مزهر، بعد السلامة. سردينا 70، الأخ وهاب سويدي، مازال شوية وهاب. قدام بولبا على اليسار، le petit thon كاين منارة، نعم، disponible في فيجي، توفى في فيجي، نعم، كاين في الكرمون. Voilà، pour اليوم راهي في ال merlan، le merlan plus que la crevette grise، le merlan et la crevette grise. Vraiment راهي هنا. السلام ابو جواد، واش راك يا راجل الزين؟ بعث لك الصباح. اخونا ناس بن عكنون، ايه كان كيفتح الله يبغى تعرف. Ça va، الحمد لله. ها حميده. حميده حبيبي، جيت ديك نهار الجمعه اللي فاتت واقع. خلاص، كي يجي لنا يتهلا فيك حميده، الدنيا وما فيها. السلام السلام السلام، مرحبا. C'est bon، هذا واش عيانه سبعه. احكم عليك المال. لا، عيانه. عيانا. عيانه وغاليه. Voilà، يروجون باداش يا خويا، le choix قدامك. انا شفنا لي هضر. الله يحفظك، مرحبا. ما شاء الله. شحال راهو؟ السلام، شنو في les jeux؟ Dorade 140، صار كيف كيف ميلاس، كاين 230، كاين 350. الله يحفظك عبد العالي سوفي. غير شويه الحاله ميلا. مليح ماشي. وهاب سويدي، باش تلونسي la commande كاين تليفون حبيبي، soit تاع ولاد موسى طول ال numéro. نعم، ها ايه، كل مره كيفاش، ايه تعرف، مره عنابه، مره كل مره شكون يدفع الحوت، كل واحد كيفاش يصواني الحوت. وزيد لي. الله يعزك، الله يكرمك، الله يبارك فيك. إيه، التبكيره هكا دوك نص ساعة تلقى الحالة encombrée. 8:30 الحالة هكا قضي فيها في غرضك خويا تبكر ما شاء الله، تبكر ما شاء الله. سلام نورين، عليكم السلام. 70 يا الأخ رشيد، 70 maxi خو مطرو. السلام شفاتي، 70 الأخ كريم. سردينا شحال؟ كاع 70. البسمة فيها كي لازم فوق qualité qualité. حمزه. حبيبي، ها المترو، métro d'Algérie هذا، خليك صورها الاخ ابو جاود، هاي في خاطره. صحيت، بارك الله فيك. حمزه. هذه هي القالينات، دجاجة البحر. La sole 150 mille الصالين، 150 mille la sole. حمول ديك الكوشه. ومن شحال راه حمزه ال merlan؟ 75. ها؟ 75، 75 منا كيف كيف، 75 خيرات ربي. ديتو الخطره اللي فاتت. الشباب ما شاء الله. Merlan. سليم نورين، روجي عندي 170 وعندي 150. الاخ سليم، عندي سلعتين، روان كاش mérou tranche، كاين mérou خشين، ما كانش، كاين mérou كامل moyen، ما نقدروش نقسموهم. لا الاخت. كاين السردين full fight، كاين la sardine disponible. ستف شوية الحالة، voilà فاني شوية الحالة، السردينة disponible الحمد لله. كريمس حمال دي خويا، سردين موجود لا مفقود، هذا مش غايب. La petite pièce mérou jaune بالباداش disponible. Voilà مولدك كريمس. سيداتي شكرا على القلوب يا حبيب القلب. لطفي انا قلت لك خويا العزيز 50 70، ماشي بيدي باه نقص ونطلع ما تخيكسو ما تخو. 3 اورو الاخ علياني رشيد، 3 اورو. فهمت مطرو ما شريتوش فاهمين خويا. ال stock راه يقول 12 ونص، راه في بلاصتو واحد 64 mille ولا تفهم سعر الجملة اليوم الأخ. مولك السلام وبركاته. السلامة. سي ابو جواد لاباس؟ الله في رحمة، الحمد لله. نشط شوية. الحمد لله، رانا طيحة ونوض، طيحة ونوض. يا حول الله، الحمد لله. يا اخي تسامح حالي هذه. ابدا تخرف من النوم هي يعني. قلت la promo في ال merlan اليوم جماعة 1300، كان 1700. كل جمعة نحرص نجيب quantité اللي نقدر ندير فيها العروض. اليوم صحنا ال merlan كما صحنا الأسبوع الماضي، الحمد لله الموفق. Voilà نور اسلام 70 خويا كريم، عندي بكل سومة خويا، عندي ب 200، عندي ب 220. Voilà الناس اللي حبت lancer la commande تاعها في الهاتف ممكن كيما يعملوا الخوا درك. علياني رشيد شكرا خويا، وتحية متبادلة لخوتنا المغاربة، خوا خوا. نعم ولا بد. صباح النور عبد الحق، هلا رايس. اليمون شراك شيدا السلام، ليمون كناري حية. يستغلك سيبيو كرامات. Oui. نوزن نوزن وين؟ شو ابو جواد، بقاو يامات ان شاء الله تو يجي المسمى كال هي في قحميله في الصخا في بركة. البارح كملوا l'haricot كلش. وين؟ بركة la grande surface هذه. اه هنا وين؟ شوف كلشي ال prix. نجي ولا قالوا لي. عنده خدمة l'alimentation. قالوا لي l'alimentation مليحة ديالو. يخدم البلاستيك، يخدم l'électroménager، وراح ندير مسمى كان معاه، عنده اللحم الداخل، حاجة الخضرة الدخلة شو تولي، عنده stationnement gratuit، حاجة gardée كي تحط كروستك تاخذ ال caddie ديالك انت والاهل، صدقني يا تقضي خيرات الله. كي تكمل قضيانك تلقى روحك باللي فيت parce que تهنيت، تجي في زوج سوايع تقضي شغل. هنا تفوت ال quatre chemins، غير تفوتوا على هذيك الهضرة ايه راه 300 يفتحوا البارك 300. خضرة مليحة. لا مش خضرة pour le moment، مازال الحوت راح نبداو، كاين خضرة يجي تسمعنا ان شاء الله. ويجي تما تحط السيارة، نحي ماشي station واحد، بس انا شري هذه شري. ايوا. بس تقضي، شوف comparer comparer comparer. كبيرة بال 150 متر، فيها premier étage تاع تقضي كلش، تلقى الحوت، تلقى les viandes، تلقى الخضره، تلقى l'alimentation، تاخذ تشوف القلب تاعك تاع مروك. وصدقني في المليون ونص ولا حاجة تلقى لك 200 300. عندهم les promos ما شاء الله. سفيان، sépia عندي 120 وعندي 150. خويا سفيان، اسمح لي نقصر مع خاوتي. حمزه، ربي يعاونك، السلام عليكم. يا خويا، فرحنا بالمجيء تاعو ابو جواد. او اللي قال السردين عيان او دا منه سيت ما بيعتوش. بارك الله. calama بوكا عندي 100 عندي 160 وعندي 200. وفيما يخص ال sépia، ال sépia 120، 150. فيصل بوحداده 140، 230 خويا. Facilité paiement électroménager. انا في ولاد موسى. عبد العزيز، مرحبا فيك، يبارك الله خويا. السلام، مرحبا. وغادي petit mérou disponible، خمس حبات، ستة، سبعة، ما شاء الله. بن عكنون غلقت خويا سفيان، عندها شهر ونص غلقت، عندها شهر ونص غلقت نهائيا. لا لا، ماشي رغاية، رمزي تاع ولاد موسى. مصباح بن محمد، صباح النور حبيبي، صباح النور خويا. وين حسب له 3.5 وراح فرحان. هذه 480، شحال بعتها؟ مش 480. اليوم برومو، راني منقص في كلش. فيك يبارك الله. شحال قال لك؟ 300 قلتو. دير هذه اللي قلنا الصغيرة، اللي معليش، دير وحده هكاك وندي وحده هذيك. شو مشكلة؟ قولوا لنا المحل من برا، ماشي مشكل. عسلامة، لاباس؟ نعطوا لك المحل من الخارج خويا، ماشي مشكل. ها هو المحل من خارجي. أو مسمكة الصخرة السوداء، هذه هي 76. الأخت نجية مال ديك بوك إبراهيم، مسمكة الصخرة السوداء. وهاي المشويات قدامها إن شاء الله تلقاو مشويات هنا عن قريب، وتلقاو أطعمة الصخرة السوداء. La paella disponible نهار اليوم، la paella disponible، ال paella disponible، حضرة متوفرة موجودة لا مفقودة. شباب اليوم خوتنا، مرحبا بكم عندنا. صالح، تجد النافورة هذه، تجد بها هذه. الله يبارك، ربي يوفق، امين. شبيه واش خصو؟ مرحبا به، فيك يبارك الله. مطفوه زد دوبل زد. الله يحفظك مطفوه. القليعة يعيط. Promotion في ال merlan، في ال crevette grise اللي كانت 400 راهي 230. السي رابح، والسردين اليوم 12.5 في بلاصتو صاحبي، 64000 في البلاص. أربع رجالة خدامين، زوج كراجات مكريين، واحد بايت برا في فراشو. وجلطي وليد هذا الساعة دخلت للدار. ها؟ ما نكونيكتيش انا، الخدمة خدمه، نكونيكتي كاع عندك نظام كونيكتين نهار كامل. لا واش قالوا؟ والله شادين فيسبوك هاتو هاكي هاكي خو كنت نجبد عليكم انا قدام الناس. الله يحفظك. 75000 طون خويا. 75,000 ال téton. بوجلطي عندي ال merlan promotion. شوف لي حبه mérou شحال فيها، شوف لي حبه mérou jaune شحال فيها الاخ. واش قلت لي يا زيايا؟ يزيد les hommes خويا، راح يكون كيما يزيد. ليلو فيها 2 كيلو 400 خونا، ديرها 220، ديرها على 220. شوف 528، نروح 2 كيلو شوية ان شاء الله. ابو خبز عبد الحميد. السلام عليكم. السلام محمد، السلامة. محمد وسيم كاين، نعم calamar disponible، كاين ب 160 وكاين 200 خويا حسب الحجم. كاين ال mérou كاين ال badiche. الاخ اللي سقساني على الميزان، ال mérou تاع الاسبوع اللي فات روعه. oui حبيبي يخلف la grise 230 350. اكيد داخله في التجارة، فهم على 70,000 اخي الكريم. اللي يبيع في الطابله وعنده طابله تاع حديد، ماشي كلمة حكاية الكراجات فهمت. الناس اللي بات برا بات مقرسله، ماشي كيما اللي بات مغطي تحت الفرش. لا ما قصديش حميد، انا قصدي حبيبنا، والله ما نقصدك خويا، انت انسان خدام، انسان طرباك الحق، لازم ترقد الليل باش تخدم النهار. لا لا، ولا خدمت الليل ترقد النهار. ها هاي تصحنا ليلة في السمانه، ايه احنا صحنا ليلة في السمانه نرقدوها وداروا عليها الحساب. والطفله بدات تخرج في السنان، راح انت ورقد من بعد. تعرفها انت الاخضر تاع السنان؟ ها؟ تعرفها تاع السنان انت الاخضر؟ صعيبة. خلاص ايمان. من عمره واش كاين loup sauvage يا شباب حبيبي. زكي 140، زكي زكي. ها؟ صعب غير يقلبك. يضحك بطل. اش قلنا خونا؟ loup sauvage اخ، ها loup sauvage صديقي راه ذهبي. برومو في le merlan خونا، برومو في le merlan 1300 كان 1700، 170,000. عندي la crevette grise منا مازال لي منها quelques kilos promotion كما شفتوا اليومين اللي فاتوا، كانت خيرات كثيرة حاضره موجودة. الصلاة والسلام وخبزه، بارك الله فيك عبد الحميد. la cigale disponible اخي الكريم، يسلب عدد ال cigale نحسب لك 280,000 فيصل. انت الخرشي زاد تضحك ياك. انا السردين ب 12 ونص ويقول لك ب 70,000 غالي، غالي صح، غالي بالنسبة للسوق. غليتوش انا بيدي، انا بعته ب 50 السمانه اللي فاتت. السلام وبركاته. امين عنتر الخرشي الله يبارك فيك. هاي السلعة، هاي السلعة الججليه، ها la bonite كما قال لي خويا الججلي، la bonite تاع سلعه الجيج الله يبارك. شرق وغرب السلعة كاينه هنا. كيلو 5 خطرات ما يفهم باللي كاينه حاجة. الله يحفظك عنتر، الله يبارك فيك. سلمي على كرم 50 عبدول الله يحفظك. علاش يا اخوان، علاش علاش؟ voilà خوتنا، هذه الخيارات الحاضرة هنا اليوم. قل خوتي مرحبا بكم. الناس هاي تعيط في الهاتف لازم نجاوبوهم. نقول لكم في مباشر اخر ان حبيتوا تفهموا حاجة اكثر ولا تستعلموا على ما هو اكثر من هذا. تهلاو في ارواحكم خوتنا، مرحبا بكم. les tranches جيبهم لي لهنا بينهم خويا حميده، جيبهم لنا الطابله وشوف واش تعمل، المهم بينهم وخلاص. هيدا الله الموفق اخواني واحبائي الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.